اقول انت صيني يا اخي، انت ما عندك مخ يفكر؟ مخك ده مخلوط باسمنت هسه شكلي ده شكل صيني. تعال اسالك سؤال، انت صيني ولا ما انت بصيني يا ابن الحلال؟ يعني شايفني لوني ابيض ولا عيوني كده ولا شعري ناعم عشان تقول لي صيني؟ يا اخوي يمكن سبحان الله تكون صيني على فحم ما فيها شيء. وبعدين معك الحين اسالك سؤال، جدتك صينيه، ابوك صيني، العرق العائله فيها صيني، جايه في كرتون طاقم صيني شيء؟ ايوه انا قدامك دوم صيني، وابوي صيني وانا صيني وتشين شان هونغ كونغ، فلازم تحطى يعني صيني، ارتاح. سبحان الله سبحان الله، مع ان شكلك يعطي انك سوداني.